خوتي السلام عليكم الحباب. واخا انا كنقول لكم خوتي المتتبعين الزوينين ديالي، ولكن انا ما لقيتش انا بصح معايا المتتبعين بصح، ما لقيتش الناس اللي كتشجع بشرى والتعاون مع بشرى، ما لقيتش المساندة والعوين وانا امه اطفال، ما لقيتش من تندير live ويدخلوا خوتي يفرحوني، ما لقيتش من كرمي فيديو ونلقاه طلع في المشاهدة وتبارطاجا، ما لقيتش خوتي اللي يساندوني ويقولوا عواشر هادي وهذا عيد ويقولوا الله يحسن عوان هاد المراة المغربية. كنشوف انا غير وجهيات، كنشوف اللي راكب في الموجه او طالع كيصفقوا له كيزيدوا يعاونوه، كنشوف الناس كتربح الملايين صحاح، انا ما كنحسد حد، كيزيدوا يشجعوهم ويزيدوا يعطيوهم، ما تيشوفوش في المسكين بصح اللي محتاج وما عندوش، واللي ربي اللي عالم به وقلبه عامر بالهم وعامر بالمشاكل وباغي غير باش يخدم ويجيب واحد القوت لولادو وباش يفرح ولادو وباش يداوي ولادو. لكن ما كنشوفش انا الناس كتساند وكتفرح نيت اختكم بشرى وكتكون مع اختكم بشرى. بغيتي نشوف واحد النهار بان خوتي العزاز المتتبعين لا في التيك توك ولا في اليوتيوب نا داخلين ومساندين بشرى ومتعاونين مع بشرى وواقفين معاها وزايدين بها القدام. للاسف ما لقيتش. كبي عندي الله تعالى، عندي الله تعالى هو اللي غيوقف معايا ويساندني، لان الناس كتبع الكذوب وكتبع النفاق وما كتبعش الحق. بالعكس خصنا نكونوا حقانيين ونكونوا معقولين ونكونوا نبغيو الخير لبعضياتنا. لكن للاسف اذا كان واحد كبير ومشجع وطالع كنزيدو نشجعوه، كنوضو نعطيو مغالطات ونكذبوا على بشرى ونطيحوا الباطل باش نطحنوا بشرى باش نحيدوها من الوجود. ما حرامش عليكم، وانا ام ديال الاطفال، عندي اطفال 5 الاطفال عندهم الاعاقة، عندهم مرض، يعني مع كل واحد ما لقيتش ليه جهد، وكنتقاتل مع الوقت ومع الزمن وانتم ما كتعطيوني للراس. حسبي الله ونعم الوكيل. زعما راعي والله والوجه الله وخلوني نخدم على وليداتي. لا يدخل يعايرني، لا يدخل جالس معايا، انا ما سعيت حتى واحد، انا كنسعى باب الله، انا خدام على وليداتي، انا كنتقاتل على وليداتي، انا كنتقاتل الليل ونهار وكنقول دابا ربي يحن عليا ودابا يعاونني على الوقت، على هاد المر وعلى هاد الزمان اللي انا غالبني. لكن للاسف لقيت هادي كيضرني واللي كيأذيني وكيطحن فيه، حيت ما عنديش اللي غيدعموني وما عنديش اللي غيشجعوني. كاين الله ولا اله الا الله ومحمد رسول الله. ما تنساوش ال partage اللي كيخاف الله واللي كيبغي الحق والمعقول. وتبارك الله عليكم يا الخوت.